استاذ محمد، احنا افضل من هذا الدعم لمثل هذه الحكومة لا يحصل ابدا. ابدا ماكو. انا اقول لك اياها. لانه حكومة السيد السوداني حكومة انا يعني باعتقادي اعتبرها افلاطونيه. افلاطونيه؟ ideal. ماكو حكومة من حكومات العراق من اساس الدولة العراقية لحد الان حصلت هذا الكم الكبير من الدعم من النواب بمختلف المكونات. زين. وما صار الان داعم مجموعة مكونات بمسمى ائتلاف ادارة الدولة، فلذلك هذه فرصة كبيرة.